أبارك الرب يا عبيد الرب القائمين في بيت الرب في ديار إلهنا. في الليالي ارفعوا أيديكم إلى القدس وباركوا الرب، يبارككم الرب من صهيون الذي خلق السماء والأرض. المجد لك يا محب البشر، فلتدن وسيلتي قدامك يا رب كقولك فهمني، فلتدخل طلبتي إلى حضرتك يا رب ككلمتك أحييني. تفيض شفتاي الصبح إذ ما علمتني حقوقك، لساني ينطق بأقوالك لأن جميع وصاياك عادلة. لتكون يداك لخلاصي، لأني اشتهيت وصاياك اشتقت إلى خلاصك يا رب. وناموسك هو تلاوتي، تحيا نفسي وتسبحك وأحكامك تعينني. ضللت مثل الخروف الضال فاطلب عبدك، فإني لوصاياك لم أنسى. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوانا وإلى دهر الدهور أمين. المجد للآب والابن والروح القدس منذ الآن وإلى أبد الآباد كلها آمين. المجد لك يا محب البشر الصالح، السلام لأمك العذراء مع جميع قدسيك. المجد لك أيها الثالوث القدوس، ارحمنا فليكم الله وليتبدد جميع أعدائه وليهربوا من قدام وجهه كل مبغضية اسمه القدوس. وأما شعبك فليكن بالبركة ألوف ألوف وربوات ربوات، يصنعون إرادتك يا رب. افتح شفتي ولينطق فمي بتسبيحتك. المجد لك يا محب البشر. طوباهم الذين بلا عيب في الطريق السالكون في ناموس الرب. طوباهم الذين يحفظون شهادته ومن كل قلوبهم يطلبونه، لأن صانع الإثم لم يهو أن يسلكوا في سبله. أنت أمرت أن تحفظ وصاياك جدا، فيا ليت تركي تستقيم في حفظ حقوقك. حينئذ لا أخزى إذا تطلعت إلى جميع وصاياك.
أشكرك يا رب باستقامة قلبي إذا عرفت أحكام عدلك. حقوقك أحفظ فلا ترفضني إلى الغاية. المجد لك يا محب البشر. لماذا يقوم الشاب طريقه بحفظه أقوالك؟ من كل قلبي طلبتك فلا تبعدني عن وصاياك. أخفيت أقوالك في قلبي لكي لا أخطئ إليك. مبارك أنت يا رب، علمني حقوقك. بشفتي أخبرت بكل أحكام فمك، وفرحت بطريق شهادتك كما بكل غنى. في وصاياك أتأمل وأتفهم في طرقك، بفرائدك ألهج ولا أنسى كلامك. هللويا. كافئ عبدك فأحيا وأحفظ أقوالك. اكشف عن عيني فابصروا عجائب ناموسك. غريب أنا في الأرض فلا تخفي عني وصاياك. اشتاقت نفسي إلى اشتهاء أحكامك في كل حين. إنك إن طهرت المتكبرين الملاعين الذين حادوا عن وصاياك. انزع عني العار والخزي، فإني لشهادتك ابتغيت. جلس الرؤساء وتقاولوا علي، أما عبدك فكان يهتم بحقوقك، لأن شهاداتك هي درسي وحقوقك هي مشورتي. المجد لك يا محب البشر. لصقت بالتراب نفسي فأحيني ككلمتك. أخبرت بطرقك فاستجب لي. علمني حقوقك وطريق عدلك، فهمني فألهبوا في عجائبك. زبلت نفسي من الحزن فثبتني في أقوالك. طريق الظلم أبعد عني، وبناموسك رحمني. إني اخترت طريق الحق وأحكامك لم أنسى. لصقت بشهادتك يا رب فلا تخزني. في طريق وصاياك سعيت عندما وسعت قلبي. المجد لك يا محب البشر. دعني يا
ناموسا في طريق حقوقك فأتبعه كل حين. فهمني فأبحث عن ناموسك وأحفظه بكل قلبي. اهدني في سبيل وصاياك فإني إياها هويت. أمل قلبي إلى شهادتك لا إلى الظلم. أردد عيني لئلا تعاين الأباطيل. وفي سبلك أحيني. ثبت قولك لعبدك في خوفك وانزع عني العار الذي حذرت منه. فإن أحكامك حلوة قد اشتهيت وصاياك فأحيني بعدل. المجد لك يا محب البشر. لتأتي علي رحمتك يا رب وخلاصك كقولك. فأجيب معايري بكلمة لأني اتكلت على أقوالك. لا تنزع من فمي قول الحق لأني توكلت على أحكامك وأحفظ شريعتك في كل حين وإلى الأبد وإلى مدى الدهر. كنت أسلك في السعة لأني لوصاياك ابتغيت وتكلمت بشهادتك قدام الملوك ولم أخزى. ولهجت بوصاياك التي أحببتها جدا ورفعت يدي إلى وصاياك التي وددتها جدا. وتأملت فرائضا. المجد لك يا محب البشر. اذكر لعبدك كلامك الذي جعلتني عليه أتكل. هذا الذي عزاني في مزلتي لأن قولك أحياني. أن المتكبرين تجاوزوا الناموس إلى الغاية. أما أنا فعن ناموسك لم أمل. تذكرت أحكامك يا رب منذ الدهر فتعزيت. الكآبة ملكتني من أجل الخطى الذين تركوا ناموسك. حقوقك كانت لي مزامير في موضع غربتي. ذكرت في الليل اسمك يا رب وحفظت شريعتك. هذا صار لي لأني طلبت حقوقك. See?
بي أنت يا رب، فقلت أن أحفظ وصاياك. تراضيت وجهك بكل قلبي فارحمني كقولك. تفكرت في طرقك فرددت قدمي إلى شهادتك. أسرعت ولم أتوانى عن حفظ وصاياك. ربطات الخطاط التفتت علي، أما شريعتك فلم أنساها. في نصف الليل نهضت لأشكرك على أحكام عدلك. شريك أنا لكل الذين يخافونك وللحافظين وصاياك. من رحمتك يا رب امتلأت الأرض، فعلمني عدلا. خيرا صنعت مع عبدك يا رب حسب قولك، صلاحا وأدبا ومعرفة علمني. لأني قد صدقت وصاياك قبل أن أزلل، أنا تكسلت والآن حفظت كلامك. صالحون أنت يا رب، فبصلاحك علمني حقوقك. كسر علي ظلم المتكبرين، وأنا بكل قلبي أبحث عن وصاياك. تجبنا مثل اللبن قلوبهم، وأنا لهجت بناموسك. خير لي أنك أذللتني حتى أتعلم حقوقك. ناموس فمك خير لي من ألوف ذهب وفضة. يداك صنعتان وجبلتان، فهمني فأتعلم وصاياك. الذين يخافونك يبصرونني ويفرحون، لأني بكلامك وثقت. قد علمت يا رب أن أحكامك عادلة وبحق أذللتني. فلتأتي علي رحمتك فلتعزيني. نظير قولك لعبدك لتأتيني رأفتك فأحيا، لأن ناموسك هو درسي. فليخزى المتكبرون لأنهم خالفوا الشرع. علي ظلمان وأنا كنت مسابرا على وصاياك. ليرجع إلي الذين يتقونك ويعرفون عجائبك. وليصر قلبي بلعيب في عدلك لكي لا أغزى. وعلى كلامك توكل.
من النظر إلى أقوالك قائلتين متى تعزيني؟ صرت مثل زق في جليد ولحقوقك لم أنسى. كم هي أيام عبدك؟ متى تجري لي حكما على الذين يضطهدونني؟ تكلم معي مخالف الناموس بكلام هزايان، ولكن ليس كناموسك يا رب، لأن كل وصاياك هي حق. وبظلمي طردوني فأعني، كادوا يفنونني من الأرض. أما أنا فلم أترك وصاياك، حسب رحمتك أحيني فأحفظ شهادات. فما كان أحب البشر. يا رب كلمتك دائما في السماوات إلى الأبد وإلى جيل فجيل. حقك أسست الأرض فهي ثابتة بأمرك، والنهار أيضا ثابت، لأن كل الأشياء متعبدة لك. ولو لم تكن شريعتك تلاوتي لهلكت حينئذ في مذلتي. إلى الظهر لا أنسى وصاياك، لأنك بها أحييتني يا رب. لك أنا فخلصني يا رب، لأن وصاياك طلبت. إياي أنتظر الخطاة ليهلكوني، ولشهادتك فهمت. لكل تمام رأيت منتهى، أما وصاياك فواسعة جدا. المجد لك يا محب البشر. محبوب هو اسمك يا رب، فهو طول النهار تلاوتي. علمتني وصاياك أفضل من أعدائي، لأنها ثابتة إلى الأبد أكثر من الذين يعلمونني. فهمت، لأن شهاداتك هي درسي أكثر من الشيوخ. فهمت، لأني طلبت وصاياك من كل طريق خبيث منعت رجلي، لكي أحفظ كلامك عن أحكامك لم أحد، لأنك وضعت لي ناموسا. أن كلماتك حلوة في حلقي أفضل من العسل والشهد في فمي. من وصاياك تفطنت، لهذا أبغضت كل طرق الظلم، لأنك وضعت لي
حلفت فأقمت على حفظ أحكام عدلك. تذللت جدا إلى الغاية يا رب أحيني كقولك. تعهدات فمي باركها يا رب، وأحكامك علمني، نفسي في يدك كل حين، وناموسك لم أنسى. أخفى لي الخطاط فخان، ولم أضل عن وصاياك. ورثت شهادتك إلى الأبد، لأنها بهجة قلبي. عطفت قلبي لأصنع برك إلى الأبد، من أجل المكافآت. لمتجاوز الناموس أبغضت، ولناموسك أحببت، لأنك أنت معيني وناصري، وعلى كلامك توكلت. ابعدوا عني أيها الأشرار، فأفحصوا عن وصايا إلهي. عضدني حسب قولك فأحيا، ولا تخيبوا رجائي. أعني فأخلص وأدرس في وصاياك كل حين. رزلت سائر الذين حادوا عن وصاياك، لأن فكرهم ظلم عصاة حسب سائر خطاط الأرض. فلهذا أحببت شهادتك في كل حين. سمروا خوفك في لحمي، لأني من أحكامك جزعت. المجد لك يا محب البشر. قد أجريت حكما وعدلا، فلا تسلمني إلى الذين يظلمونني. قل لعبدك كفيلا في الخير، لئلا يجوزوا علي المتكبرون. عيناي قد زبلتا من انتظاري خلاصك وقول عدلك. اصنع مع عبدك حساب رحمتك وحقوقك. علمني عبدك أنا، فهمني فأعرف شهادتك. إنه وقت يعمل فيه للرب، لأنهم قد نقضوا ناموسك. لأجل هذا أحببت وصاياك أفضل من الذهب والجوهر. لأجل هذا بإزاء كل وصاياك تقدمت، وكل طريق ظلم أبغضت. عجيبة
شهادتك، لذلك حفظتها نفسي. إعلان أقوالك ينير لي، ويفهم الأطفال الصغار، فتحت فمي واكتسبت لي روحك، لأني لوصاياك اشتقت. انظر إلي وارحمني كرحمتك للذين يحبون اسمك. قوم خطواتك قولك، فلا يتسلطوا علي أي اسم. أنقذني من ظلم الناس فأحفظوا وصاياك. أضيء بوجهك على عبدك وعلمني حقوقك. غاصت عيناي في مجاري المياه، لأنهم لم يحفظوا ناموسا. وقضاؤك مستقيم، أوصيت كثيرا بالعدل والحق للذين هم شهادتك. غيرة بيتك أكلتني، لأن أعدائي نسوا وصاياك. ممحصوا قولك جدا وعبدك أحبه. صغير أنا ومرزول، وحقوقك لم أنسى. عدلك حق هو إلى الأبد، وكلامك حق هو. ضيق وشدة أدركاني، ووصاياك هي درسي. عادلة هي شهادتك إلى الأبد، فهمني فأحيا. صرخت من كل قلبي فاستجب لي يا رب، إني أبتغي حقوقك. صرخت إليك فخلصني، لأحفظ شهادتك. تقدمت قبل الصبح وصرخت، وعلى كلامك توكلت. سبقت عيناي وقت السحر، لألهجوا في جميع أقوالك. فأسمع صوتي يا رب كرحمتك، وبحسب أحكامك أحيني. أقترب بالإسم للذين يطردونني، وعن ناموسا ابتعدوا. قريب أنت يا رب، وكل وصاياك حق هي. منذ البدء عرفت من شهادتك أنك إلى الدهر أسستها. انظر إلى مذلتي وانقذني، فإني لم أنسى ناموسك. احكم لي في دعواي ونجني، من أجل كلامك أحيني. بعيد هو الخلاص عن الخطأ،
لأنهم لم يطلبوا حقوقك. رأفتك كثيرة جدا يا رب، حسب أحكامك أحيني. كثيرون هم الذين يضطهدونني ويحزنونني، وعن شهادتك لم أجنح. رأيت الذين لا يفهمون فاكتئبت، لأنهم لأقوالك لم يحفظوا. انظر يا رب، فإني أحببت وصاياك، وبرحمتك يا رب أحيني. بدء كلامك حق، وإلى الأبد كل أحكامي عدلك. اضطهدوني بلا سبب، ومن أقوالك جزع قلبي. أبتهج أنا بكلامك كمن وجد غنائم كثيرة. أبغضت الظلم ورزلته، أما ناموسك فأحببته. سبع مرات في النهار سبحتك على أحكام عدلك. فليكن سلام عظيم للذين يحبون اسمك، وليس لهم شك. توقعت خلاصك يا رب، ووصاياك حفظتها. حفظت نفسي شهادتك، حفظت وصاياك وشهادتك، وكل تركي أمامك يا رب. فليد توسلي قدامك يا رب، كقولك فهمني. فلتدخل طلبتي إلى حضرتك يا رب، ككلمتك أحيني. تفيض شفتاي الصبح إذ ما علمتني حقوقك. لساني يجيب بأقوالك، لأن جميع وصاياك عادلة. لتكون يدك لخلاصي، لأني اشتهيت وصاياك. اشتقت إلى خلاصك يا رب، وناموسك هو تلاوتي. تحيا نفسي وتسبحك، وأحكامك تعينني. ضللت مثل الخروف الضال، فاطلب عبدك فإني لوصاياك لم أنسى. سبحوا الرب تسبيحا جديدا، سبح الرب يا كل الأرض. سبحوا الرب وباركوا اسمه،
بشروا من يوم إلى يوم بخلاصه، حدثوا في الأمم بمجده وبين جميع الشعوب بعجائبه، لأن الرب عظيم هو ومسبح جدا مرهوب على كل الآلهة، لأن كل آلهة الأمم شياطين، أما الرب فصنع السماوات، الجلال والبهاء قدامه، الطهر والجمال العظيم في قدسه. قدموا للرب يا جميع قبائل الأمم، قدموا للرب مجدا وكرامة، قدموا للرب مجدا لإسمه، احملوا الذبائح وادخلوا دياره، اسجدوا للرب في دياره المقدسة، فلتتزلزل الأرض كلها من أمام وجهه. قولوا بين الأمم أن الرب قد ملك على خشبة، وأيضا ثبت المسكونة فلن تتزعزع، يدين الشعوب بالاستقامة، فلتفرح السماوات وتبتهج الأرض، وليعج البحر وجميع ملئه، تفرح الوديان وكل ما فيها، حينئذ يبتهج كل شجر الغام أمام وجه الرب، لأنه يأتي ليدين الأرض، يدين المسكونة بالعدل والشعوب بالاستقامة. الرب قد ملك، فلتتهللوا الأرض ولتفرحوا الجزائر الكثيرة، سحاب وضباب حوله، العدل والقضاء قوام كرسيه، النار تسبق فتسلك أمامه، وبلهيب تحرك أعداء الذين حوله، أضاءت بروقه المسكونة، نظرات الأرض فتزلزلت، ذابت الجبال مثل الشمع من قدام وجه الرب، من أمام وجه الرب الأرض كلها، أخبرت السماوات بعدله، وعاينت جميع الشعوب مجده، يغزى جميع الساجدين لصنعة الأيدي، المفتخرين بأصنامهم، اسجدوا لله يا جميع ملائكته، سمعت صهيون ففرحت وتهللت بنات يهوذا، من أجل أحكامك يا رب، لأنك أنت هو الرب العلي على كل الأرض، ارتفعت جدا فوق جميع الآلهة،
يا محب الرب أبغض الشر، أن الرب يحفظ نفوسي أبراره وينجيهم من أيدي الخطى. نور أشرق للصديقين وفرحان للمستقيمي القلوب. افرحوا أيها الصديقون بالرب واعترفوا لذكري قدسه. سبحوا الرب تسبيحا جديدا، لأن الرب قد صنع أعمالا عجيبة. خلصت له يمينه وذراعه القدوس، أعلن الرب خلاصه وكشف قدام الأمم عدله. ذكر رحمته ليعقوب وحقه لبيت إسرائيل. نظرت أقاصي الأرض يا رب جميعا خلاص إلى هنا. هللوا للرب يا كل الأرض، سبحوا وهللوا ورتلوا، رتلوا للرب بالكسارة بالكسارة وصوت المزمار. بأبواك خافقة وصوت بوق القرن، هللوا أمام الرب الملك، فليعج البحر وكل ملئه. المسكونة وكل الساكنين فيها تصفق جميع الأنهار، الجبال تبتهج أمام وجه الرب، لأنه أتى ليدين الأرض. يدين المسكونة بالعدل والشعوب بالاستقامة. هللويا. الرب قد ملك فلترتعد الشعوب، الجالس على الشاروبيم فلتتزلزل الأرض. عظيم هو الرب في صهيون ومتعال على الشعوب، فليعترفوا لاسمه العظيم، لأنه مرهوب وقدوس وكرامة الملك أن يحب العدل. أنت هيأت الاستقامة، أنت أجريت القضاء والعدل في يعقوب. ارفعوا الرب إلهنا واسجدوا لموطئ قدميه، فإنه قدوس هو. موسى وهارون بين كهنته وصاموئيل بين الذين يدعون باسمه، كانوا يدعون الرب فيستجيب لهم. بعمود الغمام كان يكلمهم، لأنهم حفظوا شهادته والأوامر التي أعطاهم. أيها الرب إلهنا، أنت استجبت لهم،
صرت لهم يا الله غفورا ومنتقما على جميع أعمالهم. ارفعوا الرب إلهنا واسجدوا في جبله المقدس، فإن الرب إلهنا هو القدوس. هللويا. هللوا للرب يا كل الأرض، اعبدوا الرب بالفرح، ادخلوا أمامه بالتهليل، اعلموا أن الرب هو إلهنا، هو صنعنا وليس نحن، ونحن شعبه وغنم رعيته. ادخلوا أبوابه بالاعتراف وديّاره بالتسابيح، اعترفوا له وباركوا اسمه، فإن الرب صالح هو وإلى الأبد رحمته، إلى جيل فجيل حقه. رحمتان وحكمك أسبحك يا رب، أترنم لك وأتفهم في طريق بلا عيب. متى تأتي إلي لقد كنت أسلك بدعة قلبي في وسط بيتي، لم أضع أمام عيني أمرا يخالف الناموس، صانع المعصية أبغضت، لم يلصق بي قلب معوج، وعند ميلان الشرير عني لم أكون أعلم. والذي اغتاب قريبه سرا كنت أطارده، المستكبر بعينيه والمنتفخ القلب لم أآكله. عيناي على جميع أمناء الأرض لكي أجلسهم معي، السالك في الطريق بلا عيب، هذا كان يخدمني. المتكبر لم يسكن في وسط بيتي، المتكلم بالظلم لم يستقم أمام عيني. في أوقات الغدوات كنت أقتل جميع خطاة الأرض لأبيد من مدينة الرب جميع صانعي الإثم. قال الرب لربي اجلس عن يميني حتى أضع أعداك تحت موطئ قدميك، عصاة قوة يرسل لك الرب من صهيون وتسود في وسط أعدائك، معك الرئاسة في يوم قوتك في بهاء القديسين من البطن قبل كوكب الصبح ولدت.
أقسم الرب ولن يندم، أنك أنت هو الكاهن على تقسيم الكسادة. الرب عن يمينك يحطم في يوم ركزه ملوكا، يقضي بين الأمم ويملأهم جسسا، يسحق رؤوس كثيرين على الأرض، وفي الطريق يشرب الماء من الوادي، لذلك يرفع رأسه. هللويا. أعترف لك يا رب من كل قلبي في مجلس المستقيمين وفي مجمعهم. عظيمة هي أعمال الرب، ومشيئات كلها مفحوصة، جلال وبهاء عمله، وعدله دائم إلى أبد الأبد. صنع ذكرا لجميع عجائبه. رحيم هو الرب ورؤوف، أعطى طعامه لأتقيائه، يذكر إلى الدهر ميثاقه، خبر شعبه بقوة أعماله، ليعطيهم ميراث الأمم. أعمال يديه حق وعدل، كل وصاياه صادقة ثابتة إلى دهر الدهور، مصنوعة بالحق والاستقامة. أرسل خلاصا لشعبه، أمر بعهده إلى الأبد، اسمه قدوس ومرهوب، رأس الحكمة مخافة الرب، والفهم صالح لكل من يعمل به، وتسبحته دائما إلى الأبد. هللويا. طوبى للرجل الخائف الرب ويهوي وصاياه جدا، يقوي نسله على جميع الأجيال، المستقيمين يبارك، مجد وغنى في بيته، وبره يدوم إلى الأبد. نور أشرق في الظلمة للمستقيمين، رحيم والرب الإله، ورؤوف وبار. صالح هو الرجل الذي يتراءف ويقرض ويدبر أقواله بالحق، لأنه لا يتزعزع إلى الدهر، ذكر الصديق يدوم إلى الأبد، ولا يخشى من خبر سوء. قلبه مستعد متكل على الرب، قلبه ثابت لا يتزعزع حتى يرى بأعدائه. فرق وأعطى المساكين، بره دائمون إلى دهر الدهور، يرتفع قرنه بالمجد،
الخاطئ يبصر فيغتاظ ويصر بأسنانه ويزوم، شهوة الخاطئ تبيد. هللويا. سبحوا الرب أيها الفتيان، سبحوا اسم الرب ليكون اسم الرب مباركا من الآن وإلى الأبد. من مشارق الشمس إلى مغاربها باركوا اسم الرب، الرب عال على كل الأمم وفوق السماوات مجده. من مثل الرب إلهنا الساكن في الأعالي، الناظر إلى المتواضعين في السماء وعلى الأرض، المقيم المسكين من التراب، الرافع البائس من المزبلة، لكي يجلسه معه.